تعمل إيه مع الموظف اللي بيكذب؟ وطبعًا الكدب أنواع، بس في نوع من الكدب بيكون خطير جدًا، اللي هو فيه إن حد بيداري معلومة عشان ما يطلّعش نفسه غلطان، أو مش عايز الإدارة تعرف أكتر عن الteam بتاعه وعن أسرار شغله علشان ما يقدروش يمشّوه. التعامل مع الشخص ده بطريقتين، أولًا إحنا لازم نفهم الشخص ده ليه بيعمل كده، هل إحنا اللي عندنا مشكلة كإدارة إننا مش مديين فرصة للناس إن هي تعبّر عن نفسها؟ هل إحنا بشكل أو بآخر مش محسسين الشخص ده بالأمان؟ هل إحنا بنحاسب الناس بشكل شديد جدًا لو هم أخطأوا؟ لو إحنا منفتحين وبنتقبل الأخطاء وكمان محسسين الموظف ده بالأمان وما حسسناهوش إن إحنا هنمشّيه خالص، يبقى كده إحنا اللي عملنا اللي علينا وزيادة والمشكلة عند الموظف. ساعتها بقى نعمل إيه مع الموظف دوّة؟ قدامك حاجة من الاتنين، يا إما تصبر عليه وكل أمّا بتصبر عليه عشان أنت خايف من سيطرته على الteam أو عشان يمشّي الشغل وما لوش بديل، كل أمّا كانت خسارتك أكبر. الحل فعلًا مع هذا الموظف لو أنت فعلًا عامل اللي عليك هو إنهاء التعاون معاه وإيقاف الخسائر لحد هنا. أنا عبير سويلم، ولو عايز تعرف أكتر عن business follow me.